جديد وحياكم الله. طين علي ما قلت لعبه تدري؟ قلت له ما ادري. سابقه ابتعدوا ورجال الزوج بعد كافي. انا اسف. أنت الوحيد المفضل بحياتي اليوم وغدا وللأبد. ما راح اخليه يكمل الفلوج الا يوديني للصالون لان طلعت بهذا الشكل. باقي الاسئله لا. نعتبر ابراج الكويت اهم معلم بالكويت، ولانهن اهم معلم بالكويت اكيد من صمموهن بهذا الشكل بيهن فد معنى خاص. شنو؟ باقي الاجوبه من عندي. قبل ما نروح للصالون خل احكي لكم شويه عن ابراج الكويت. هاي الابراج صمموها حتى تتماشى مع التراث الكويتي. عندكم 3 ابراج، كل برج يدل على شيء معين. البرج الاول الكبير والاساسي اللي بكرتين هو يدل على المبخره، اما البرج الثاني فهو يدل على المرش، والبرج الثالث والاخير يدل على المكحله. كبير والاساسي. عليكم السلام. شوفوا لكم طيبين. المنطقة اللي خلوا بها الأبراج هاي أهم منطقة موجودة بالكويت، تسمى رأس العجوزة، وخالين بالأبراج بهاي الكرات مثل ما تلاحظون صحون عددهن 55,000 صحن مزجج. انت من تشوف الابراج قدامك كلهن كلش حلو، اكيد مستغليهن من الداخل. مسوين مطعم ويوسف ما وداني فيه. البرج الاول بمطعم، هذا المطعم يدور حول نفسه، يعني يشوفه كل معالم الكويت انتو بداخله. اما البرج الثاني خزان ماء بسعه 1,000,000 لتر. المكحله هي عباره عن كهرباء بها طاقه، تولد طاقه. شكلهم صراحة يبهر، اللي يجي للكويت وما جاي للأبراج معناته ما جاي للكويت نهائيا. مثل ما تشوفون العوائل تجي لهذا المكان أكثر شيء بأيام العطل، يجون هنا مثلا يتغدون يقضون عطلتهم. سمد هدى للصالون والله أروح أشوف لكم غير معنى. دولة الكويت بلد من 1,000,000 مطعم، وهذا الشيء شفته حقيقة بكل شارع مطاعم، كل منطقة مجموعة مئات المطاعم. تخيل أنت منطقة كاملة بشوارعها يمين ويسار عن بس مطاعم، منطقة كاملة اجهل اسمها، شفتها أنا وأكلت بيها. صراحة الاسم ما أعرفه. شوف هاي الطريقة اللي يقدمون بها الشوربة رهيبة. تخيل أنت شوربة بداخل الصمونة كلش طيبة. لا عوفة انت يوم انت وهذا طالع وحدي اكيد. اي والله مللتني كل ما خابرك واحكي وياك احترمك تطلع فاتح سبيكر. بعد قلبي هذا التمن تفر العالم كله ما تلقاه. الاكل كان كلش طيب، بس اكو شيء وقف عقلي. ذاك اليوم جيت صورت هالبزونه بنفس المكان، والله يمكن مأجرينه بس تقعد هنا. انا ملاحظ هذا الشيء، شكو زبون يدخل للمطعم يصور هاي البزونه، وانا كل مره اجي لهذا المطعم البزونه بنفس المكان. الله، انا حاليا بأطول جسر بالكويت طوله 19.5 كيلومتر. انا ما اقارع على هذا المكان. اذا انت طالع من مدينه الكويت الى جزيره البوبيان تحتاج 50 الى 55 كيلو حتى توصل من الطريق القديم. اما هذا الجسر سووه هذا يختصر لكم نص المسافه بالضبط. اريد اشوفكم. الله الله الله، تشوفون الالوان. جسر ترى مرتفع، يعني كلش مرتفع. شوف تجنن تجنن. شوف ما شاء الله، هاي مدينة الكويت قدامكم. بس اعتقد انا مخالف بهاي الطبقة مال السيارة، مخالف. شوفوا السيارات الكويتية تجنن بعض. ومنين تشتري من هاي السيارة؟ هاي يستخدمونها للسفر، تكون بيها كرفان بيت كامل من ورا تنام بيه، ومن يعجبك تطلق وتنام. شوفون الجمال، هاي مدينة الكويت قدامكم. حط لكم الكاميرا وهي قاعد تصور لكم. انا اكثر شيء احبه بهاي الدنيا انه اقعد على بحر واشاهد الغروب، وانتم جاي تلاحظوني وبكل مكان اروح اصور لكم الغروب. اذا كنت متفرغ اروح للبحر اصور الغروب. عندي احلى من المولات، عندي احلى من اي مكان سياحي. انا اتمنى كل واحد جاي هسه يصورني، لين اجيب لي واحد يصورني. انا مغرم بالسيارات الكبيره. لازم اطلع لكم لقطات حلوه، لازم اشوفكم، لازم اخليكم تستمتعون مثل ما انا مستمتع. حتى لو كانت شغلات بسيطه، حتى لو كانت ماكو هواي اماكن سياحيه، لازم نطلع لنا شغل حلو. شوفون شكل البحر شلون يخوف. الله الله ابو يعقوب، ابدا مو عادي. هسه منين اجيب لي واحد يصورني؟ يعني ما استاهل لقطات حلوه هنا على السياره؟ الله الله الله، هاي السياره ام البيت. شباب بس شلون الله عليكم، مو عبالكم مسافرين وياي؟ هسه انا بجزيره السجي. هاي الجزيره تربط هذا الجانب بالجانب الاخر اللي هو يوديكم على جزيره بوبيان. سود عليه هذا المكان تنغصت الهدى. تعاي قالت لا ما اجي. يابا تعاي ما اجي.
الشيء الوحيد اللي يونسني بالبيت من ارجع للبيت واتونس من اشغل المحتويات اللي على اليوتيوب واشوف الاشخاص مسافرين ويستكشفون ويطلعون ويجوا صراحه يعني شيء كلش حلو وكلش عاجبني. فاني حاب اكون من ضمن هذا المجال. انا ايش قد مسافر دول بس المكان اللي استفتحت فيه قناتي في اول فيديوهاتي لي هي الكويت. كل بلد يطل على البحر لابد بسياح، لازم بسياح. والالوان يا اخي شوف الالوان اللي تونس، الوان حلوه، نفسيه مرتاحه. اليوم ما عندنا لا لعبه ولا شيء. هاي الجنطه تدرون بها مصور. يا رب العالمين عدي اليوم على خير بدون مشاكل يا رب يا رب. عدي اذا ما تراسل. اوله ربك اوله ربك. هو قلبك وليس قلبي، فليشهد قلبي أنك فيه، ولتشهد روحي أنك روحي، وليشهد ربي والدنيا وما فيها أني أحبك. هذا الموديل راح يظل طول العمر حلو، اذا تحافظ عليه يبقى حلو ان شاء الله. جينا مكان روعه. شلون بنات حلوات هنا عرفني؟ والله ظاهر انهم اليوم عندهم ايفنت هيجي صح؟ لا هذا الطبيعي. لا مو نورمال. والله هذا الطبيعي. نسال. انا لولو قالت لي هذا الطبيعي. نسال هذا المكان. مرحبا على راسي حبيبي، شلونك شو اخبارك؟ هذا المكان اليوم بايفنت ولا هو نورمال عادي؟ هو كذي. قلت لك هذا النورمال مالتهم لان انا لولو قالت لي. ايش قالت لولو لك؟ قالت لي هذا النورمال احنا كذي. اسمه دار الاوبرا، مثل ما تشوفون حدائق ومباني كلش حلوه ومرتبه، وسلسله مطاعم لكجري، وسلسله المطاعم اللي موجوده همينه حلوه، والممشى والحديقه تجنن، فكلش حبيته. طلبنا اكل، بلش ينزل الاكل، المطعم يجنن، يوسف دا يمنتج حاليا فيديوهات. هي عليه بس يشوف الفيديو اذا شاف والله يجنن. مكان مال يبيع معدات مال كاميرات وهيك. الله عليك. والله والله وين تريدين؟ وين عاجبك؟ خوش مكان. جوعان. يا حياة صدق؟ هسه نروح ناكل. يعني ما يصير هيك اطلع من المطعم ورا المطعم. بس اعتقد وكذلك ايضا مو من هنا. من ورا ايش قمت حتى ما ثبتها على وجهي، ايش حتى تصير متنقله. كلام هذا لو شوي تغيرين. والله بلسد لي الكاميرا اسمع كلام جارح دائما. دائما تجرحني بالكلام. البارحة جتني بسالفة بالليل. نتمشى طالعين من الملعب ومتونسين، سويت لقاء طبيعي. قلت لك هو الواحد مثلا ليش مثلا يراسل وهاي؟ قلت لها والله ما ادري. قالت لي ليش يخون؟ قلت لها ما اعرف. انا قبل استلمت قلت لها لين بينقص لين هو كلب. طلعت ما الله طلعت لا قفتي. طلعت لا قفتني. شكرا جزيلا. طلعت فاتحه الواتساب مالتي. ما ادري قبل قالت لي هو الواحد ليش يخون؟ قلت له ما ادري. ابتعدوا ورجال متزوج بعد كافي. ترى انا قبيح. والله خلصت الحياه اللكجري، لازم نصعد المصعد ولازم نروح بعد بالسياره نروح نشتري معدات كامله للكاميرا. نعم تطير الدرون. شو تريدين؟ وين عاجبك تروحين؟ خبلتيني. اريد اروح للفينيوز. صدق؟ الفينيوز يوم واحد نسوي واحده. اوكي تعال نلقى السياره. السياره وين السياره؟ وين السياره؟ هاي السياره. عاد وين السيارة؟ يقرأ عندنا سي 35. هاي 36. سي 35 وين؟ معقولة؟ وين يعني؟ حبيبي اهلا وسهلا، شكرا جزيلا. الله يخليك على راسي. اردك سالم. شكرا جزيلا عمري، مع السلامة. مشاهير نعم احنا هو يعني تتمنين هذا الشيء. تفارقين مو؟ تقدر؟
وبدت اعصابنا تتعب والسياره ضاعت وما راح نلقاها. السياره ضاعت، اذا ضاعت السياره ايش راح نسوي؟ ندور عليها. واذا ما لقيناها؟ لا نلقاها ان شاء الله. واذا تاخرنا على المواعيد؟ لا ان شاء الله ما نتاخر هسه. ضاعت السياره، ضاعت السياره. بس زين هنا والله بالكويت ليش ما تفتحون لنا الحدود نجيكم كل خميس وجمعه؟ والله يعني نجي نتونس. لا سدوها. سوينا فلوق اين اجت سيارتي. ترى كان حلم حياتي تفتحين قناه على اليوتيوب، وجبت الكاميرا وسويت القناه وقمت بتصورين. من ايش وقت انا قلت لك من 2020 هسه أوه. من 25 تذكرت. ايش اسوي؟ حتى الشغف ماكو. شنو؟ شغف ماكو بعد. دا تصوري لهم قولي لهم شغف ماكو. عيني هسه احنا متجهين للسيارة وقاعدين ندور على السيارة. الله يسلمك على راسي. شكرا جزيلا. شفت الرانج؟ اي دمز لمعدة بناتي مرتبات بقصة فيهم طلعوا يعرفوني هم، بس قبل ما عرفوني ركزي على يعرفوني. اي قبل ما عرفوني وسلموا علي. انا ايش قلت لك؟ انطيتني الرانج 3 اشهر وبعدها الله يرضى محمد. غير ليش ما هيجي؟ ليش كان دائما الضحية؟ ما عندي سيارتي على عندي. مود البزنس والفلوس تبيع سيارتي على مود مصلحتك دائما. اصلا رجع لي الرانج. تعبت اعصابنا وجاي ندور على السياره والسياره ماكو، واحتمال راح نرجع تاكسي. نخلي السيارة احط لوكيشن واعطيك صورة للباركينج وخلاص. زين. هاي لا اني كان هسه زين عنده حل. عنده حل. روح بتاكسي. شوفوا لو انا مضيع السيارة كان يوسف ضايع يسوي. شنو؟ ايش تسوي فيها؟ اريد اشوف وجهك، اريد اشوف وجهك شو تسوي. وانا ما حق تعابر وجهك انت. شوف والله. ايش تسوي فيها بسيطة؟ وتبي حراسة. مفترية. والله العظيم. تفترى علي. طلع عيني. انت مفتري. يا مفترية. حتى راح اقول لك انت شلون تدري راسك مصر عصبي؟ شو هسه قلبتك راسي قام يوجعني. عشان خصام. انا يعني صراحة من نضوج حركتي الشهيرة. لا انا لا اراديا. والله كل ابله واظل والله العظيم اظل نص ساعة. شايفين اللعبة؟ ايش اسمه هذا المرة بالبيت تقولين بيك هذا المرة شو سكنة فيك يا؟ شكل سرفكيني. في لعبة تتخلى بالسيارة هي اسمها ثابت وراسها يوسف من يصير عسل. شنو يعود تشلب على الدشبول؟ بس ما تريد تقول شنو تشلب على الدشبول؟ حشام شوف طيتها مجال قامت تتجاوز. شنو تغلطين علي؟ ما قلت لعبة. اللعبة مو؟ تسأل موضوع الشلب اللي على الدشبول. اعتذري. يلا اعتذر. انا اسف. يعني تتحول وحش. حبيبي لا تعطي مجال زوجتك تقول تغلط. تقول تغلط. تقول تغلط. عمي اللي يلقى السيارة ايه الى 50 دينار. الى 50 دينار عراقي. 1 2 يلا شنو عيد؟ يلا عود احنا لكجري يلا. يلا عبروا. 1 2. بعد ما افترينا صار لنا نص ساعة نفطر جوا. طلع يمكن هذا جي1 ما ادري بي1. طلعوا بي1. طلعت السيارة بالدرك الاسفل. السيارة ولي 50 دينار وطلعت بالبي 2 مو بالبي 1 يعني بالطابق الاسفل. للاسف ما راح تحصل من عندي شي حياتي لان بس انا اخذ. يلا هذا وش نسوي؟ حكم القواعد ضعيف. شفنا مكان حلو هيك في اناره واضاءه وما ادري شنو. اصوات مثل ما جاي يسمعون. يلا علين صورت بس ما تسديت. هنزيعه. بس نمشي على السنة نخلص من الصوت. يلا خلينا نركض. فيجينا. عليك الله بتنظرني. شفنا مكان بألوان حلوة هاي عندما كنا نتسكع في أزقة الكويت. شفنا ألوان.
اللي لفت انتباهي مكتوب هنا وزارة الإعلام يوم البحار، فأكيد هذا المكان تراثي أثري ما نعرف. جايين وندخل وجاي ورانا قاتل المتعة. بعد ما دخلنا للمكان شنو؟ سدوا بعد هاي خلينا نطلع. صدق؟ والله هاي بعد قلبي بلش يسكر. يجي وراي يجي حق نهر رجال. هسه انا طبقت السيارة حتى نشوف المبخرة الجميلة التي تعبر عن المباخر. خذوا سكرين يلا خذوا سكرين. عم عوفني قاتل المتعة. مثل ما تعرفون هدا ولادتها السالمية. مسقط راسها السالمية انا غير طريق. ونفوسها الجهراء. الله فلسفة أصلية. هنالك بوسة على اليد. نعم هناك انسان خطأ في حقي. اي والله عمود ستار. اي يلا يا بنتي يا صافرة. الله يا بنت يلا. ما شاء الله ظل دقيقة يا بنتي يا صافرة يا بنتي يا صافرة. حاجة مالي الصفرة. الله هذا اليوم راح طلعت ويا صديقات. انا رحت طلعت ويا اصدقائي. اليوم وين نروح البر؟ اليوم نروح للبر حبيبي. انا عاجب ناخذ واحده بس وين اروح بيها؟ ماكو مكان تروح بيها ببغداد؟ لا اكو شو ماكو. وين يعني مثلا؟ يعني مثلا تاخذها تروح تطبق بمطعم يعني ما تطلع بيها. اي هاي باو هاي للونسه للطلعات اللي تستوجب تروح بيها. اما شغلنا وعملنا وهاي لا سياره بسيطه واحد يتنقل بيها افضل. كم؟ على الحدود السعودية. نعم معزومين اليوم. شكرا جزيلا. الله يسلمك. جاي زينة. شكرا جزيلا. شكرا. اهلا وسهلا. الله بالخير. استاذنا العزيز الله يسلمك. آنة رب العالمين اللي تدوم بيننا وبين الشعب الكويتي الشقيق السلام والمحبة والألفة، وإن شاء الله دائما نكون منجمعين بالأفراح قبل الأحزان. بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها. ما شاء الله ما شاء الله. سوي شيء زين خدم. أريد أقول لك بمعلومة. أنت يعني تدري أصل الخيل يعني كانت وحوش. شوف الجزيرة العربية وحوش. شلون هسه مثلا ساعدنا مثلا السباع وهيك. حلو. الخيول كانت بالأصل وحوش، بس رب العالمين أذن للنبي إبراهيم عليه السلام إنه يروض. هن صار أصلا أول من ركب الخيل النبي إبراهيم عليه السلام. هذا أحلى شيء. هذا كشخة هذا. روح حمص لاعب بالحلال. شلونك شو اخبارك؟ مرتاح ان شاء الله؟ مرتاح. شو رايك بالاجواء؟ والله حلوة. الاكل؟ بعد ما جاء. يا هلا من مشاكل ملقاك. يا هلا ويا جمعنا من شيوخ وجهاء من العراق وشيوخ وجهاء من الكويت وشيوخ وجهاء من السعودية. راعي مقناص سحبناه رحيم هذا وصيك عليه. والعطية يا هلا ويا حبيبي شكرا جزيلا. الله يخليك. شكرا شوفتكم وجاي اترك الكره كلها على راسي. يا جيتكم دخلتكم داخل. شكرا اخذ راحتي والله. تكفى والله اخذ راحتي. جزاك الله خير. ما شاء الله.
احنا اليوم موجودين داخل شركة بوتيكات لأنه أخيرا راح ننضم لأسرة بوتيكات. أمسك حققت رمياتنا. الحمد لله والشكر وقعنا العقد. كلش مبسوطة وفرحانة لأنه انضميت لعائلة بوتيكات. شباب باركولي، صرت من ضمن عائلة بوتيكات. سابقا أنا من زبون بوتيكات وكنت أتمنى بيوم من الأيام انضم لعائلة بوتيكات، واليوم رب العالمين حقق لي هذا الحلم وصرت من ضمن بوتيكات، وإن شاء الله رب العالمين يقدم لنا الأفضل. حلو هذا الإحساس. احنا اليوم الحمد لله والشكر انه رب العالمين فاتح لنا باب رزق. احنا اليوم تجار. اي والله. غاري من عندي عقد من بوتيكات غاري. الله كبار. زين خليني اقول لكم فد شغله. حبيبي يعقوب تستاهل كل الخير حبيب قلبي، بس تدرون للامانه انا ما نسيت اصدقائي اللي هم من نفس المجال اللي انا بيه، وحكيت بوتيكات عليهم حتى يوقعون وياهم عقود، ويعني رب العالمين ينفعهم مثل ما نفعني. كنت وجهك خير علي يا حبيبتي. جينا قناة العدالة نصور حلقة، عندنا لقاء. اليوم طالعين مباشر ترى مو تسجيل. يلا داخل قناة العدالة. شلون انا واليوتيوبر؟ هسه لبسنا عندك مايكات. هاي قناة الاي تي في. خلصنا لقاءنا مباشر. كنت قبل تغني لي كلها راب، شو هسه لا راب لا هاي. اي انا احبك هوايه قد نجم دنياي. وينه هي نفس الاغنيه، هي نفس الاغنيه كانت تغني لي راب. هاي كلمات حلوه. اوله ربك اوله ربك. بسم الله ما شاء الله. جينا حاليا على البحر، يوسف راح يسوي لنا جلسه تصوير. كل طلعاتنا جايه تصير بالليل، يعني الدي 3 مالتنا هبط. قبل يومين انا وهدا طلعنا الشمس ما تشوفنا، ما نشوف الشمس. قبل يومين طلعنا انا وهدا، كنت للساعه 4 خربطنا بالسياره. الشمس من رب العالمين نعمه. الدي 3 اذا هبط عند الانسان صار عنده كآبه ويصير عنده نحول مو طبيعي. 24 ساعه نعسان. يوم جينا على البحر غير جو. شنو رايك؟ واو ما شاء الله ما شاء الله. انا قاعدين هنا حلمة غورب. هسه اذا ذبك بالبحر هم حد يقول لي وين يوسف، هم حد يسأل. قول لهم شو اسمه عثر بالصخور ووقع، واني ما اعرف اسبح ما لحقت عليه وتموت وضع دمك. الله يعلم ايش قد عمره. فانا اخاف من شغله واحده، انه اني فد يوم اذا غرقت يوسف ما راح ينقذني. ما اعرف اسبح. لان ما يعرف يسبح. زين شلون؟ بس من هاي ما نقذك. زين شلون؟ يعني يشوفني واني اموت قدامه؟ بداش البحر. تتمنى انت هذا الشيء؟ انا سامع عباره من الاصدقاء اللبنانيين يقولوا لي البلد اللي ما بيه بحر ما بيه سياحه، ما بيروح. فسبحان الله البحر دائما يعطي طابع مريح للنفس، ودائما تلقون الدول اللي تكون على البحر هي نفسها الدول السياحيه اللي احنا دائما نروح لها ونقصدها. البحر جدا مريح للنفس، وما تكمل السياحه وما تكمل الدوله السياحيه اذا ما موجود بحر بيه. سبحان الله. حتى لو كنت شايل كل هموم الدنيا، بس مجرد توصل للبحر تنسى كل شيء، نفسيتك ترتاح، نفسيتك تتغير. يعني سبحان الله البحر ينطبق شعور للإنسان رهيب، وبنفس الوقت بالليل البحر يكون شكله يعني مرعب. تحسون ما اعرف شنو بي، اكو شيء اكو له يعني رهبه و سبحان الله. سبحان الله. اي بحر هو بعد من اسمه بحر. عرفونا كلمه بحر شنو؟ والهدوء والسكينة اللي يعطيكم إياه لما تجون عالم ثاني.
يوسف رايحة بعالم ثاني، عالم اليوتيوب. اخر لحظات من الغروب، وهسه فهمكم ليش ما اقدر امشي. رجلي نملت. ايه والله جان صور انا وحبيبتي رحنا تاج راسي زعلانه. كالعاده راح نفتح الخرائط مال جوجل وندور لنا على مكان سياحي ونروح له. اهم شيء بالسفر حتى تكون سفرتك صحيحه، انه المكان اللي تروح له تقرا عنه او مثلا تبحث عنه او تتعلم للخرائط. اذا انت ما تحب تقرا او ما تحب تبحث، اقل شيء لازم تتعلم على الخرائط. مثلا خريطه جوجل، تدخل عليه خريطه جوجل تطلع الاماكن السياحيه وتتنقل. انا عندي واحد من اصدقائي لحد الان ما يعرف يمشي على الخرائط على الجي بي اس، وهاي يعني ما يدبر هذا الشيء، وهذا الشيء اكبر غلط ويسبب لكم عائق بالسفر وبالسياحه. دائما يسالون عن تكاليف السفر، شو تكلف السفره، ايش قد صرفت. تكاليف السفر تختلف من انسان الى انسان اخر، حسب المطاعم اللي تروح اليه، حسب الاماكن السياحيه اللي تروح اليه، حسب الفندق اللي تسكن به. ممكن اكو فندق تسكن به سعره مثلا خلينا نقول $30، او ممكن 5 ستار ما تكفيك $700. تمام، اكو فرق جدا كبير. هذا المكان اللي كنا قاعدين به هو مكان مجاني وما بيه اي تكاليف. ممكن احنا نروح الشاطئ مجاور اليه، ما ممكن انه تدخل له الا بدخوليه والا بفلوس. فاحنا اختارينا المكان المجاني وعرفنا المكان اللي هو بفلوس، رغم انه هن الاثنين نفس البحر والاثنين نفس المكان، بس هذا ماخذين مساطحه ويعني له تسعيره، وهذا مكان تابع للبلديه وهو مجاني. هاي العبره مال الشارع اكبر غلط، واكو دول تغرم السائح اذا اجى وعبر الشارع بدون اشارات عبور او اشارات مروريه فيغرموه. انا بيوم من الايام دوريه مال الشرطه بالامارات رادت تغرمني، وشافني انه انا سائح ويعني عراق تعاطف وياي وما غرمني، بس يعني حذرني من هذا الشيء. فاكو دول نهائيا ممنوع العبور من الارصفه. حاليا انتقلنا لمكان ثاني اللي هو مركز الشيخ عبد الله السالم الثقافي. راح اسوي لكم تغطيه عن هذا المكان ونشوف شنو الشغلات اللي موجوده بداخل هذا المتحف. الشيء اللي لفت انتباهنا انه شفنا اول غواصه بالعالم، اخترعوها سنه 1800 ضبط. شوفوا هيك كان شكلها. هاي فيكتوريا، اسمها السفينة مال ماجلان. هاي أول سفينة تبحر حول العالم سنة 1519. تخيلوا هاي أول سفينة تبحر حول العالم. هذا قارب الفايكنج اخترعوها قبل 1000 سنة، ضعيف وطويل يفيدهم بالمناورات. هاي الشيء. وشيء ثاني، هاي أول سفينة تبحر فوق النيل قبل 3200 سنة قبل الميلاد، يعني تقريبا عمرها 5000 سنة. هاي السفينة عمرها 60-70 سنة، كانوا يعبرون بها المحيطات وهي كل سريعة. هاي أول السفن اللي تشتغل بالديزل، بالغاز. هاي صنعوها سنة 1903. هاي السفن نفسها اللي يجيبون بها الحاويات اللي تجينا من الصين، وهاي أكبر باخرات بالعالم تنقل بضائع. عمرها تقريبا 50-60 سنة، أطول سفينة بالعالم. أما هاي السفن الحديثة حدث بلا حرج بالسرعة. هاي من أول سيارات بالعالم. شوف شلون بداها أول سيارة وشلون وصلت السيارة هسه حاليا. طبعا هاي اكسنت، سيارات السيدان والكلاسيك والكوبي والاس يو في والسيارات الاوف رود والسيارات السوبر كار. هاي مثلا سوبر كار، هاي سوبر كار. هاي أول سيارة صنعوها بالعالم سنة 1800. 1886 صارت أي شكلها مثل ما تشوفون. بال 1906 يلا بدأت تطلع لنا ذن السيارات اللي احنا شايفين بالمسلسلات الكلاسيك وغيرها. بداية الدراجات النارية هي كانت، شوفوها. هاي الدراجة اللي احنا شايفينها عند المرور البي ام، ما شايفها اصلا على ما وصلت هذا الشيء. هاي السيارة ذات المحرك النفاث، محركات نفاث. هاي سرعتها 1100 بالساعة، صاروخ. هذا المتحف اللي احنا موجودين به هو تقريبا يعتبر شيء ثقافي، ويعني اكثر شيء متطور حول العالم. كل شيء موجود به، بالتاريخ، بالشغلات الطبيعية، بالعلوم، التكنولوجيا، الفنون الجميلة، العلوم العربية، الإسلامية، متحف الفضاء، بحتى مسرح. تخيلوا
هسه احنا حاليا موجودين بهذا القسم اللي هو يضم السيارات والدراجات اللي يعني من بداية صنعها ولحد آخر موديل مثل ما يقولون. وهذا عالم الحيوان. أنا أخاف من هاي المجسمات. بسم الله الرحمن الرحيم. حيوان التينا موسوندي عاش تقريبا من 120 إلى 340 مليون سنة قبل الميلاد، وهذا يكون شكله هو حيوان حقيقي. شوفون هذا الديناصور ابعاده وحجمه واسنانه وهاي وضعيته كلها حقيقيه، هياكل عظميه حقيقيه. شوف هذين الصغار مالتهم، حتى الاصوات ايضا حقيقيه. هذا الديناصور الصغير هذا عنده اكثر من 800 سن، وكان يعيش على شكل جماعات يعني، وتغذيته تكون كلها على الاعشاب. شوفون هذا الديناصور هذا يتغذى على الاسماك. هذا الديناصور مو ديناصور عادي، هذا ديناصور اسمه سبينوسور. سبينوسور وزنه 20 طن، تخيل، وكان يتغذى على الاسماك. وهذا يقولون هو اكبر ديناصور لاحم لقوه لحد هذا وقتنا. ما كانوا يعرفونه لحد الان، ما زالت الابحاث هل هو كان يسبح بالنهار او يمشي على 4 أرجل لحد الان. انت متخيل شنو يعني 20 طن؟ راس مال تريلكتروز حجم هذا الديناصور، يعني حجم عملاق ترى، كوزن مخيف. تسمعون هاي الاصوات، هاي كلها مؤثرات صوتيه عن الديناصورات. بما انه احنا حاليا بدنا ننقل لكم تجربه تسمعون. خل احكي لكم. هسه قريت نبذه عن هذا الحيوان اللي هو اسمه اليورباسورس. اسمه شويه غريب. هو يعتبر من اصغر الحيوانات فئة الديناصورات. ليش؟ لأنه هو كان يعيش بشمال أوروبا. قبل كانت أكو عبارة عن هيك مجموعة جسر، كانت مواردها يعني مواردها الغذائية جدا ضعيفة، فهو كان حجمه صغير بنفس الوقت يعني أقل شعور بالجوع. لهذا السبب كان يبقى وقت طويل يعيش ويقاوم الجوع، وهذا شكله. وهاي نبذة تعريفية عنه. اليورباسورس هذا المجسم مالته. كمان الميراغايا هو نوع من انواع الديناصورات، حاله حال اي ديناصور باقي او موجود. اكتشفوه اول مره بسنه 1999. شوفوا لي الصفائح اللي موجوده بكتفه، بظهره، بذيله، تكون كلش قويه وبارزه. هاي تساعده انه هو يحمي نفسه من الافتراسات الحيوانيه او من الهجمات الحيوانيه المفترسه. ايوه كل شي ماكو. اويلي 4 ثواني. فزت 4 ثواني فزت يعني. هدى سرعتها تعبر سرعة المقلرن. نعم انه هدى. حسبت حساب انه احنا راح نتاخر بالطلعه، فبدال الكوت اللي كنت لابسته خليت هاي الفروه وياي بالسياره، فبدلت. هسه نزلنا بدنا نتمشى للمباركيه. اليوم لعبه الكويت والبحرين، بعدنا ما نعرف شنو خسرت السعودية. خسرت السعودية. على اكبر شماتة. اللهم لا شماتة ماتة. لا تظهر الشماتة لاخيك فيعافيها الله ويبتليك. ليش شمتوا بينا؟ ما يعني رب العالمين بالمرصاد قبل ورا يومين. هذا يونس محمود بيشاره، يعني هذا مو انسان عادي. شعور. شفت الجماهير البحرينيه؟ السعوديه جاي تاخذ الكاس. اسمها هدى يوسف. اي والله هي مشهوره. انت مو تحبين البنات؟ هي بنت مشهوره. ملك التلفزيون يوسف مازن. يلا امشي يلا. قالت لها هذا المصور مالتها عود علي انا. لا ما قالت هيك. والقران قالت هذا مصورها هيك سولف. مصورها هو شنو والله مصورها؟ اي انا مصور. اي مشكله. ما يدرون عندي غرفه تجاره بغداد. ما يدرون عندي شركه رصينه مسجله. ما شاء الله. 4 وكالات. ما شاء الله ما شاء الله. زين انت ليش تحكي بس عندي وعندي وعندي وعندي؟ انا شنو؟ انا ترى نسمي بالبدايه هدى عادل. هدى عادل ترى مملوكه.
سامعين بالمماليك مال مصر؟ هاي من مملوك المماليك هم هذول اطفال يجيبونهم من غير دول ويربوهم ويصبح هذا هو مو عبد نفس العبد، هذا يسمونه مملوك والله. يعني هسه انا عبد عندك؟ يجيبوهم اسره ويربون الاطفال وحين يكبرون يصير الولاء مالته مثل شلون هسه الابو، يعني شلون هسه مثلا ابنه يصير ولاء الابو، بس هو مو ابنه، انت مملوكه يعني انت ولاءك الي. انا بعد هاي اوكي كواليس والله ما احكي لكم، يعني كفش من الروس والله العظيم. يعني ما ادري شلون احكي شلون اعبر. السياره ما تندليها. اي طبعا ما ندلي. معتمده على حبيبك روحك من الدنيا. ايه اكيد لازم اعتمد. غير؟ لا قولي لي شنو وجودك بحياتي؟ اي شنو وجودك بحياتي؟ هاي الجمله الشهيره. شكرا. توبه حايله العراق. عياد العراق يشجعني العراق، يشجعني الكويت، ما يريد يشجع عمان. يلا بعد رحاله. سلام نشوفكم بخير. العالم يا الله والله اكيد مال يوتيوب. وين ربك وثقنا على اليوتيوب. صرنا موثقين. اخر قطعه لنا بالكويت راح نتوجه للعراق ان شاء الله. انا بالنسبه لي ملتزم بحميه غذائيه، بس من اسافر لا افتح عادي. اليوم اخر يوم بالكويت فحبيت اكل كل الاكل وارجع. شلون؟ رحنا المطعم اسمه كريم، اكلنا سندوتشات قص، ورحنا الكي اف سي طلبنا سندوتشات تشيكن، ورحنا هسه تيك اواي نطلب سندوتشات يسمونها تكه يعني هنديه، هي مثل القص دجاج. ورحنا بابا كنافه ورحنا شكو ماكو هسه طلبنا من عندهم 400 حطيها بيدك عاد قلبي ابو يعقوب اللي مدللني. كي لا ننسى سفرتك شلون كانت؟ حلوه. ونستك؟ اي. ما ضوجتش بالسفره؟ لا. يعني السفره كانت جيده جدا او ممتازه؟ لان اول ما رجعت اختلف عليه، وين سافرتني؟ وين وديتني؟